أعرف ناس من يسمعون بكلمة مندي يتخيلوه فشي صعب، بس أني وبهاي الطريقة اللي سويتها لكم سويت لكم أطيب وأسهل مندي، مستحيل تاكلون أطيب من عنده. الدجاجة نقعتها بالمحلول الملحي اللي هو عبارة عن ملح وعصير ليمون وشوية هيل، شوية صويا صوص وثوم مهروس، راح اكتب لكم اياه اسفل الفيديو بالتفصيل. وبعدين بكاسه ذوبت شوية زبدة وخليت من صبغة المندي وبابريكا مدخنه، ومسحت الدجاجة بيها كلش زين، وغلفتها بورق الزبدة والسيليفون لمدة ساعتين بالفرن. وتمن المندي سواء طبختوه بالفرن او على الطباخ ويا تمن الوليمة ما راح يفشلكم، بالحالتين راح يطلع عندكم الحبايه نثريه. انا طبخته بطريقة البزل، كلش سهل، سلكته بمي وملح وبعدين صفيته وخليت عليه بهارات راح اكتبها بال caption، حمصتها وشوية زيت، واخر شيء ضفت عليه صبغة المندي وتركته يتهدر. ورا ساعتين بالفرن الدجاج صار دايب، وخرت السيليفون من عنده على مود شوية يقسب، وخليته فوق التمن. جربوه كلش طيب وسهل، وعوافي.